اسمع اخر نكتة بقى. محمد بن سلمان بتاع السعودية شحت عبده المكسيكي 14 مليار دولار على اساس ان هو ايه، يدعم الاقتصاد المصري وكده يعني. المهم عبده المكسيكي عمل ايه؟ مش يهبش شوية بقى، لا، هو هبش الفلوس كلها وساب 2 مليار، بس 2 مليار حطهم في خزينة الدولة وشوية مشاريع فنكوش، و12 مليار خدهم في كرشه هو والمجلس العسكري بتاعه، اللواءات الكبيرة. المهم دلوقتي محمد بن سلمان طلع فضحه على الفضائيات وقال ان هو ايه، ما حطوش غير 2 مليار دولار بس في الاقتصاد المصري، وخدوا 12 مليار دولار في كرشهم. عشان كده المملكة قررت ان هي ما عادتش تساعد مصر تاني غير بمقابل، تشتري بس اراضي، تشتري شركات، اكتر من كده ملوش عندنا. فعبده المكسيكي اتحسس، طلع في اخر خطاب قال لك ايه، الناس اللي بتقعد تلقح وبتطلع في اشاعات وان احنا خدنا فلوس 12 مليار دولار وان فلوسنا بره واحنا هنهرب بعديها، مفيش الكلام ده. فيعني ايه، بوضح لكم الصورة يعني عشان تبقوا عارفين.